كما أخرج ربك من بيتك بالحق كما أخرجك كما أخرج ربك من بيتك كما بالحق أخرجك ربك كما أخرج ربك من بيتك بالحق أخرج ربك نہیں ہے بیٹے أخرجك کاف بھی ہے نا اس میں أخرجك ربك أخرجك ربك كما أخرج ربك من بيتك بالحق كما أخرجك ربك من بيتك بالحق كما أخرج ربك من بيتك بالحق بیٹے آپ کاف کو چھوڑ جاتے ہیں، ایک پورا حرف آپ چھوڑ جاتے ہیں قرآن پاک میں کوئی بھی حرف گھٹانا یا بڑھانا اس کا تو سخت گناہ ہے. آپ حرف کو گھٹائیں نہیں، جو جس طرح لکھا ہوا ہے آپ دیکھ کر پڑھیں. ہاں دیکھیں نیچے دیکھیں آپ كما أخرج ربك من بيتك بالحق كما أخرجك ربك كما أخرج ربك من بيتك بالحق أخرجك كما أخرج ربك من بيتك بالحق شاباش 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 كما أخرج ربك من بيتك بالحق كما أخرج ربك من بيتك بالحق ایک بار اور پڑھیں. كما أخرج ربك من بيتك نہیں بالحق بیٹے نہیں ٹھیک ہو رہا آپ سے. كما أخرجك كما أخرج ربك من بيتك بالحق كما أخرجك ربك كما أخرج ربك من بيتك بالحق شاباش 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 پھر پڑھیں. كما